رمضان كريم، أهلا بكم في دي تي شو. والليلة الرابع يوم في رمضان، و a big shout out to شهد طاهر لأنها جاوبت على سؤال امبارح، ف thank you. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحب الكلام إلى الله سبحان الله وبحمده. سنة اليوم تجنب الغضب. سؤال اليوم: ما هي أقصر سورة في القرآن الكريم؟ إذا عرفت الجواب امشي للإنستغرام بتاعنا اللي هو دانيا تالا وجاوبوا هناك، عشان في الفيديو الجاي هنعمل لكم شارات. هسه هنعمل معكم كرافت جديد، وهو يعني نص my favorite animal، وهو الألفنت. And what do we need? 2 paper rolls, old ones, and this one's for Noura. واحد for Noura. And glue, another glue for me. Googly eyes, scissors, هسه هنرسم بالرصاص elephant ears violet. خلصت هسه الثاني. فوقه بالماركر الأسود عشان يكون ظاهر بالسن الصغيرة. هسه هنرسم خرطوم الفيل، يعني النخرة بتاعته. فيل. يلا ارسم الفيل. اوكي يلا فيل. انتوا ممكن تختاروا اللون الداير منه. انا هختار بينك. فهسي هنلون النخرة اول. يلا الخرطوم هسي هنلون الفيل ده كله، يعني كل التويلت بيبر. I'm going to take my time. بعد ما خلصنا هنغوص اللاينز، بس ما كله، بس اللاين اللي رسمناه. فيلا عملوا حسابكم وانتوا بتغصوا. لو ما قدرتوا ممكن تقولوا لأمكم. فأنا سألت أمي. حلوة. يلا هسي ماما هنشيله كده، هنعمله كده شيشة الجهة الثانية كمان. الأبار وبيوري شكله كده. ده الأضان بتاعته. هسي هنقطع ده وبس الخط. بعد ما خلصنا من الخرطوم هنلصقه، هنعمله كده، بعدين هنلصقه كده. فيلا هسي هنلصق الخرطوم كده او شيشة 1 لحد 20. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. خلصنا. هسه بعد ما خلصنا من الخرطوم هنلصق الجوجلي ايز. فيلا
شكلها بنت هتكون بنت، وهنسميها إلي. يمكن ما بعرف. اوكي نسميها إلي. هذا الفيل، وبنكون خلصنا. خلينا نعمل الصوت بتاعه.